مثل ما قاعد تشوفون يا شباب، هاي هي بدلة مليون roses. اذا حاب تاخذها لازم تشوف الفيديو. اول ما نبدا المقطع لازم نقول السلام عليكم، شلونكم؟ شلون زينين؟ وياكم علمي قناة زرقاء. طبعا شباب، هذا المقطع راح نعلمكم شلون تشترون بدلة مليون roses، ويلا بينا على السريع على السريع. اول شغلة لازم يكون عندك من هاي البطايق الفوق اللي قاعد ادوس عليها. المهم، وبعدها تعوف الاتي: تعوف كلمة PB وتعوف كلمة استرداد، تدخل على الازياء. هاي هي الازياء، تنزل تنزل وراح تلقى بدلة مليون roses. طبعا ذن ما تقدر تشتري، ندرتهن وردية ومن mythic، هاي نادرة وحلوة. اغلب سكنات كلهن تقدر، البنفسجيات كلهن كلهن. وهسه راح ندخل للثقيل، بدلة مليون roses. اذا حاب تشتريها لازم تجمع ذن القطع، هسه ما تقدر تشتريها الا تجمع. المهم، بس مجانية، مو بشدات مثل قبل 2000 شدة. وللأسف يا شباب انه الراس بشدات 1080 شدة، تقريبا 15 دولار. يعني ما يهمك الراس، بس البدلة. اكو رؤوس هم تلوق للبدلة، بس احس الباندا اكثر بدلة لايقة. المهم، عوفونا من هاي السوالف وخلينا نوصل نهاية المقطع. طبعا شباب، وصلنا نهاية المقطع، اتمنى عجبكم. لا تنسون زر ال like واشتراك بالقناة. مع السلامة، ولا تنسون تتابعوني بالانستغرام، الرابط تحت موجود. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than